أهلًا وسهلًا بيكم حبايب قلبي عاملين إيه؟ لو أنتم أول مرّة تشوفوني أنا فاطمة والمطبخ شطة وكمون. النهارده هنعمل أكلة خفيفة ولذيذة بسبب الجو الحر ده، وهتخلّي الكل ياكلها يحبها من إيديكِ. النهارده طبعًا أنا كان عندي كفتة جاهزة في الفريزر، فعملتها بس الصوص اللي عملتها بيه حرفيًا تحفة، تحفة. هننزل الأول مع بعض بحلة فيها معلقة زبدة، هنقلبها كويس لحد الزبدة البلدي ما تدوب كده. الزبدة البلدي على فكرة مش محتاجة لا مستكة ولا حبهان ولا أي حاجة معاها، هي طعمها لوحده كفاية في الرز. وهنا ننزل بشوية رز بلدي، رز أبيض، بس حوالي نص كيلو. هنحمره شوية مع بعض، معلش الصورة مهزوزة من إيدي عشان بس أنا لسه كنت باصور بكاميرا التليفون بتاعي. هنقلب شوية مع بعض لحد ما نديله تشويحة محترمة كده. وهنا الكفتة بتاعتنا طبعًا عشان أنا كنت جايباها جاهزة، فشويتها في الفرن كده على السريع، ولمّا كانها طلّعتها منه ونزلنا بصلتين كبار على النار. دي التوابل بتاعتها اللي جنبي دي هاقول لكم عليها ساعة ما أنزّلها. هنا بصلتين كبار متقطعين جوليان أو جوانح، هنقلّبهم شوية بس كده ياخدوا تشويحة بس، إحنا مش عايزينهم متحمّرين، لحد ما يتبالوا بس كده في مكان السمن اللي نازلة من الدهون اللي نازلة من الزبدة. وادينا قرن فلفل أحمر بارد، لو عندِك فلفل ألوان عادي ما فيش مشكلة، بس أنا ما كانش عندي غير أحمر بس. والتوابل بتاعتنا نزلت عليهم الأول بمعلقة بابريكا تدّي لون للبصل، بس كده هنشوّح شوية وننزل عليهم دول فصين توم صغيّرين هيدّوا طعم تحفة برضه للكفتة. هنشوّحهم شوية مع بعض. وهنا طبعًا إحنا نزلنا بالتوابل بتاعتنا قبل الطماطم، بس الكاميرا ما كانتش جايباها. التوابل بتاعتنا مكعب مرقة دجاج، معلقة كمون، معلقة فلفل أسمر، معلقة 7 بهارات، والملح طبعًا، وسِنّة سكر عشان تعادلي الحموضة. بس وهنا خلاص كده الطماطم اتسبكت شوية، بس لسه فيها الصوص بتاعها، وهننزل عليها بالكفتة دلوقتي. بس هنقلّبه فيها ونزوّدهم سِنّة نُص كوباية مَيّة كده دافية يغلوا مع بعض عشان يطرّوا الكفتة بتاعتنا، وهنغطّيها 5 بس. ياخدوا تقليبة بس كده عشان الكفتة تتشرّب من الصوص بتاعها. صدقوني يا جماعة الصوص ده بيدّيها طعم تحفة وبيطرّيها خالص، لإن أنتم عارفين الكفتة المجمدة بتبقى قاسية شوية في الأكل. وده خلاص كده الغدا بتاعنا خلص، الرز والسلطة والكفتة، وجرّبوها بالتتبيلة دي والصوص ده هتبقى تحفة، الكل هيحبها من إيديكم. ودي طبعًا صينية كيكة أنا كنت عاملاها جنبها، شوفوا عاملة إزاي، هشة وخفيفة وجميلة. بس طبعًا لو أنتم عايزين تعرفوا الطريقة بتاعتها قولوا لي أعمل لكم فيديو جديد ليها، شوفوا التريكات والتكات اللي تطلّعها معاكِ مضبوطة وخفيفة من أول مرّة. وبألف هنا على قلبكم. ولو الوصفة عجبتكم والفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لي لايك ومتابعة للقناة. أشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. باي باي.